السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة في قناة Belle Femme au Foyer. كيف درتوا مع تماره ومع الشقة ديال العيد؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة ليا انا فصراحة ولات حالتي حاله اليوم، بما انني خارجه قلت نتهلاو في راسنا شويه، ندورو بالحالة شويه. هنا بديت بالرجيلات، راكم عارفين الرجيلات دابا مع الشقة مع الوقيف مع نهار ديال العيد ضلوا في الشمس، donc خصنا نتهلاو فيهم. هنا خديت بانيو فيه الماء دافي، درت فيه الخل والخميره ديال الحلوة وخليتهم واحد شوية شي 15 دقيقة، نشفتهم مزيان وكتحكوهم بهذيك الحكاكه اللي ديما تنشاركها معكم. الخميره كتساعد على تفتيح اللون ديال البشرة وبالتالي كتحيد لينا هذيك la peau morte. اللي ما عندكش الخميره ديري bétadine، sinon ديري الملحة ولا ديري بيكربونات. بالنسبة للشعر ديالي فهنا ما درت لا ماسك لا والو، بدات فيه شوية القشرة فدرت فقط شققته بالخل ديال التفاح وصافي، وغادي نصبر عليه على ما ندوش. بالنسبة ليديدات حتى هما انا دغيا كيكحلوا ليا البنات، surtout دابا دازت عليهم تماره وما درتش les gants نهائيا في العيد، راكم عارفين مع الهزان ديال الفاخر انا فلحتهم كاملين بالموس. Donc كيتوسخوا لينا الضفيرات وكي انا كيكحلوا ليا دابا مع الطوموبيل تيكحلوا ليا يديا. فهنايا البنات غادي ندير واحد الماسك فيه القهوة سريعة الذوبان واي dentifrice عندك، وديري الحامض. ما عندكش الحامض ديري الماء ديال البطاطا حتى هو تيبيض، mais انا افضل الحامض. كما شفتوا القشرة ديال الحامض فحكيت بها يديا حتى الحامض راكم عارفين راه كيفتح اللون. هنا صافي هاد الماسك هذا appliquez حتى على رجليكم، انا راه درتو في رجليا. صافي كتخلطوه مزيان ديروه في اليدين ديالكم وكتصبروا عليه حتى كيكرم صافي وكتغسلوه. وبالنسبة للسنان بزاف كيجيني هذا السؤال على سناني شنو كندير ليهم، surtout اللي كيشوف التصاوري هكذا sur انستغرام. فاليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي غادي تبين لكم النتيجة من اول استعمال. غادي تاخذوا الكركم ولا الخرقوم البلدي مع النيله الزرقاء ومع ال dentifrice. هاد الوصفة راه من اول استعمال كتبين لكم النتيجة. ما عندكمش النيله ديروا الفاخر. انا صراحة الوصفة اللي كندير دائما واللي كتكون عندي طول العام هي الفاخر. هنا راه ضفت شوية ديال الماء باش هكا جريت شوية الخليط. كما قلت لكم الفاخر دابا راه موجود، حاولوا انكم تدقوه وديروه هكذا في boîte باش يبقى عندكم طول العام. كل 15 يوم bien sûr، ماشي كل نهار، كل 15 يوم حكوه بالفاخر وغادي تشوفوا النتيجة البياض يعني من اول استعمال. انا راه الفاخر هو اللي كندير انا دائما، واللي عنده دابا النيله يدير هاد الوصفة هادي راه زوينة. دابا غادي نديروا واحد ال gommage le corps ديالنا، راكم عارفين مع التماره ديال العيد راه كنحتاجو هكذا ال gommage نريحو شوية. فهنا غادي تاخذوا القهوة العادية، يعني القهوة اللي كطيب، القهوة العربية، ضفت ليها معلقه ديال النشا، هنا la quantité على حسب le corps ديالكم، وضفت ليها الخميره ديال الحلوة صافي. وغادي تضيفوا اي gel douche عندكم، surtout كيما قلت لكم المرة الفايته كنت كندير هذا ديال بيم مع فيه الريحة ديال النقا، راه ما نعاود لكمش على الريحة اللي عطاني هذا ال gommage. وحتى تحكوا تتبغيو تخرجوا صافي غادي ديروا الصابون ديالكم وديروا هذا ال gommage. عرفتوا راه واحد l'hydratation غادي تشوفوا في le corps ديالكم، وواحد اللمعان، الخميره، النشا، القهوة، كلهم يعني كيساعدوا على تفتيح لون البشرة. Surtout اللي après غادي دير l'épilation، فهاد ال gommage زوين حتى لجلد الاوازه. صافي دابا هنا غادي نخلط ال gommage ديالي، وكما قلت لكم غادي ندخل ندوش وحتى الاخر عاد باش غادي ن appliquer. هنا جيت غادي نفيرني ضفاري et en même temps غادي ندير شويه، نقاد وجهي شويه. راكم عارفين كون ما كنديرش ماكياج اللي ثقيل، كندير ماكياج فقط خفيف فيه l'écran، eye-liner و crayon ديال les lèvres. بالنسبة l'écran فكندير فيشي، واخا راه داخله دابا في المقاطعه، وصراحة هي وافقت لي وجهي، ولكن ان شاء الله نلقاو شي écran وحده اخرى ان شاء الله ملي تسالي. فاللي بغيت نشارك معكم هو هذا الايلاينر اللي قربت لكم هكذا باش تسكرينيوه. هاد ال feutre هذا ديال مينيسو زوين بزاف، تيبقى في la paupière، زوين بزاف، الا لقيتوه خذوه. وبالنسبة ليا انا فكنشارك معكم هاد les crayons ديال الفم، راه واعرين يا البنات. البنات اللي متابعيني sur انستغرام، راه ال crayon اللي كندير هو هذا، ما تنديرش le rouge à lèvres، لان le rouge à lèvres انا راه واخا يكون غالي راه ما تيبقاش ليا في les lèvres ديالي. Les crayons لا، تيبقى مده طويله، كناكل كنشرب تيبقى ليا مده طويله. انا راه الاولاني كنت خديته غير من عند ال parfumerie وصدق ليا مزيان. هذا كان عطاتو ليا صاحبتي، و la couleur ديالو naturelle، ما كتبينش راكي دايرة شي حاجه. كذلك بغيت نشارك معكم هاد les brosses هادو، حتى هما ديال مينيسو، هادو خطيرين يا البنات، surtout la forme ديالهم صغيره، كتقدري تهزيهم معاك في ال sac. عجبوني، كي استومبيو مزيان يعني ال fard à paupières. وهاد الماسك هذا ولا هذا كنت خديته من مينيسو، حتى نجربو معكم ونرد عليكم الخبر. عرفتو هذوك les masques اللي كيتحلوا في الماء. Alors دابا غادي ندير le parfum ديالي، غادي ندير دابا l'interdit، و en même temps غادي نجاوب واحد السيدة ولا بنيته اللي كانت سولاتني les parfums اللي كندير انا حاليا. انا صراحة ما عنديش ريحه ديال الصيف وريحه ديال الشتاء، ريحه كتعجبني كنقدر نديرها طول العام. انا حاليا كندير l'interdit و Idôle و mon Guerlain، هادو هما les 3 parfums اللي كندير حاليا. وحيت باقيين عندي les parfums، donc ما حاولت انني نشري حاجة اخرى. Donc بغيتي شي حاجة ديال النقا، ديال الريحة زوينة ديال الصيف، كنصحك ب Idôle. Idôle فيها ريحه النقا، surtout الا كنتي كتخرجي في الصباح، كنتي في شي مدينة اللي فيها الصهد بزاف. كذلك l'interdit، l'interdit من les parfums اللي شوية قاصحين، ولكن ماشي كيضروا في الراس، ماشي دوك les parfums اللي قاصحين بزاف وديال l'hiver، non، كتقدري ديريها على طول العام، la classe والاناقه. Mon Guerlain الدمار، ما كاينش Mon Guerlain اللي ما كيسولنيش عليها، حتى هي من الروايح القاصحين شويه، ولكن كتقدري ديريها في الصباح وفي العشيه. بالنسبة لهادوك اميرات العرب وغبار الذهب، هادوك ديال l'hiver، هادوك قاصحين بزاف، قاصحين بزاف. Alors كيما قلت لك كنصحك كذلك بديوان، حتى هي ريحه النقا زوينه، Coco Mademoiselle حتى هي زوينه. انا كنعتمد كذلك على les sprays في la période هكذا ديال الصيف. هذه La Nuit Trésor sucrée، ولكن قاصحه، ما كنقدرش نديرها chaque jour. وبالنسبة للريحه البارفان الحمراء، هذيك كانت جاتني في واحد la gamme، حتى هي ريحه النقا mais ما تتبقاش بزاف. كما قلت لك انا في الصيف كنعتمد على les sprays. هذيك صدقات زوينة ديال الريحانيت، ريحه صدقات خفيفة وسبراي واعره، نفعتني surtout ملي كنت مسافرة لمراكش، نفعتني سبراي بزاف. وعندي هذه fruitée، هذه fruitée، المهم هذيك ال fruitée حتى هي تتبقى شويه، ولكن تتحسي بريحه النقا. كنعتمد على les crèmes parfumées، هذاك le noir راه ديال la gamme اللي شاركت معاكم، وعندي هذاك حتى هو fruité، ولا اي crème parfumée. تقدري ديري الكريم اللي كنت شاركت معاكم، تصايبيه براسك. وكذلك déodorant، كندير انا حاليا نيفيا اللي هي داخله في المقاطعه، ان شاء الله تسالي ونديروا déodorant وحده اخرى. وبيلي، بيلي راه هذاك stick واعر، فيه ريحه النقا. انا je préfère الخضرة mais ما لقيتهاش، الحمراء حتى هي c'est la même chose، ريحتهم متقاربه، غير انا je préfère يعني صراحة الحمراء. عرفتوا انا ما نعاود لكمش، ملي كتكوني يلاه مدوشه ودايره ال crème parfumée و spray وترشي déodorant، راه ما نعاودلكش على ريحه النقا، وكتبقاي نقية واخا كتخرجي كتبقاي نقيه. وهنا جينا جلسنا في كافي جيفانا انا وصاحبتي. واخا ما بقيتش كنشارك معكم البنات الخريج بزاف، كيسولوني ما بقيتيش كديري des vidéos surtout ديال les voyages، ما بقيتش كنشارك معكم surtout فين مشيت، فين لا كان شي حاجة هكذا les bons plans كنشاركهم معكم، ولكن بحال كنبقى les détails صراحة ما بقيتش كنبغي كلشي يعرفني فين مشيت. هنا مشينا هاد l'espace ديال les jeux، صراحة كنت متخوفه انه ما يكونش نقي، ما عجبني الواحد يمشي بكري، يعني كنا لعبنا تما انا وصاحبتي، يعني يمشي واحد مع ديك 7 كيكونوا les familles. مهم espace جاني نقي. وهنا après جينا restaurant Maison Eric، لاول مرة انا غادي نمشي لعندهم. صراحة la qualité واللذه وحتى les prix raisonnables. ما نعاود لكمش، حطوا لينا في الاول هكذا هاد الزعلوك والزيتون مشرمل واعرين بزاف، surtout زعلوك واعر. خديت انا poulet émincé، سمحوا لي كحبت. Alors هنايا خديت poulet émincé اللي كان واعر بزاف ولذيذ لذيذ ب les légumes واعر بزاف. وصاحبتي خدات بايلا، صراحة rien à dire، rien à dire نهائيا. كيعجبوني هكذا les bons plans اللي تستافدوا منهم حتى نتوما هكذا الا جيتو الجديده. هذا ما كان. وهنايا جيت النهاية ديال la vidéo، نتمنى انني يعني هكذا شاركت معكم بعض الحويجات واستفدتوا. جيت النهاية ديال la vidéo، خليتكم على خير ونتلاقاو في فيديو جديده. بسلامه عليكم.